صباح النور، صباح الخير، صباح النشاط والحيوية والطاقة الايجابية. احبابي عليكم فين ما كنتو في هذا الصباح من جالي جوجشان. صباح الخير على الانغام الامازيغية. كنت كنحلم ندير هاد الصباحيات واليوم قررت نديرها. صباح النور، صباح الخير، صباح املو، صباح زيت اركان، صباح اللوز، صباح زعفران الحر، صباح الناس الشلوح فين ما كانوا والامازيغ فين ما كانوا. كان حلم ديال الام ديالي الله يرحمها ويوسع عليها، ما نقولوش حلم لدرجة حلم، mais كانت ديما تتنصحني تتقول لي حبذا لو انك ديري شي صباحيات بالموسيقى الامازيغية. كان ديما كنقول لها راه ما كنفهموش اش كيقولوا، داكشي علاش ما نقدرش ندير la vidéo. mais قررت ندير la vidéo hommage لامي الله يرحمها ويوسع عليها في هذا الصباح هذا ويرحم جميع موتى المسلمين. كنتمنى هنا الاعجاب ديالكم. صباح النور، صباح الخير على كل امازيغي وامازيغيه، على كل شلح وشلحه، والناس ديال الاطلس والناس ديال خنيفره والناس ديال بني ملال وفين ما كنتو. كنهدي لكم هاد الصباحيات بهاد الانغام الجميلة جدا جدا جدا، واللي في الصراحة كتبعث واحد الطاقة ايجابية وواحد الفرحة في النفس. استمعوا لي وخليكم معايا ما تزافيوش، دائما معكم جالي جوج. يا غدا على وجهي يزرنا. يا سلام على الانغام شحال زوينة بحالكم احبابي اللي كتسمعوا لي في كل مكان. صباح العسل، صباح النور، صباح الورد، صباح الحب. كنصيفط لكم بزاف ديال الطاقة الايجابية. من هذا المنبر هذا تنقول كاع الوليدات والبنيات اللي كيدوزوا البكالوريا والناس اللي باقيين غيدوزوا امتحانات ان شاء الله، ولا غيدوزوا استدراكيه، الله يسهل عليكم والله يعاونكم ويوفقكم ان شاء الله لما يحبه ويرضى، ويجعل رضات والديكم تكون معكم. غير هو الانسان ما يكونش فيه le trac، يكون عارف ومتاكد اشنو تيدير. وراه كما تنقولوا بحال هذوك اللي تيقول لك زواج ليلة تدبير عام، حنا كنقولوا امتحانات تدبيرها 6 شهور ولا 7 شهور اللي دازت قبل. يعني الانسان يحفظ بكري، ماشي يخلي تتبقى 3 ايام ولا 4 ايام امتحان حيت كيبدا لا غادي نحفظ، غادي ندير، غناخذ الزبيب، غناكل شوية السكر كذا، غادي c'est vrai هذوك حوايج كيعاونوا عضويا، ولكن في الذكاء ديالك هو اللي كيحتم عليك انك تبدا تراجع بكري وتوجد بكري. وقد ما اعدتي العدة للعدو اللي هو الامتحان الذي يعز فيه المرء او يهان، كيكون حسن ليك ابنتي واولدي من هذا المنبر هذا. الله يسهل على الجميع ويوفقكم ان شاء الله لما يحب ويرضى. يقولون أحبابي الإنسان الذي تربيه المصاعب لن يكون تلميذا لأحد. وبصحة الهضرة هذه، الإنسان اللي كيكون تحك مع الزمان ومع الحياة وعلموه المواقف والمشاكل اللي تيدوز منهم، وبزاف د الحوايج، ما عمرو غادي يكون تلميذ لشي حد. يعني هو مع راساتو، surtout الناس اللي كيكونوا عصاميين، الناس اللي يعاونوا راسهم براسهم باش يخرجوا من واحد الخانة اللي داز فيها بتجربة خايبة، داز فيها بحاجة زوينة حتى هي كتاثر عليه ايجابا في حياته. لهذا صح عندهم هذا المثل هذا، الانسان الذي تربيه المصاعب لن يكون تلميذا لاحد، وانا لست تلميذه لاحد كذلك. وكنتمنى كنت انتم الله يعاونكم والله يعطيكم القوة والله يرزقكم الصبر على المصائب اللي كندوزو بها، لانه في الاول وفي الاخر كاين الله سبحانه وتعالى. لهذا علاش حنا غادي نخافوا وغادي نمشكلوا روسنا، وهذه كيفاش تحل وهذه ما تحلش. اللي بغاها الله مرحبا، واللي ما بغاهاش الله اكيد فيها الشر لنا، ما عندنا ما نديرو بها. صباحكم مبروك. اي وحدي بجبركرين وسني سسمونينو سني سسمونينو نكميدرو هاتين انت يا خفامي انت يا وفامي خيط الفرخه اللي صندال. كيف العادة احبابي ما كنسخاش بكم، صباحكم مبروك، نهاركم مبروك. كنتمنى لكم احسن ما كاين في هاد الدنيا. خليت لكم راحة، تبارك الله عليكم، في امان الله. بزاف ديال الحب كنموت عليكم انا.